تاني هيتعبنا معاه. فيها ايه يعني لما تروح الخمارة مع اصحابك؟ هو انت لازم تقف كده على الواحدة؟ جت على دي. وبعدين يا عم في غيرك بيروح كل يوم، وفي ناس بتعمل حاجات اسوأ من كده بكتير. انت مرة واحدة اهو وبص عرفنا ازاي. حرام، هي دي مشكلتك؟ ارحمنا واعمل اللي انت عايزه وبعديها توب يا سيدي. مش انت مؤمن؟ خلاص كله مغفور. اكشن. EG College. Hello there. ازيكم؟ بخير؟ تحية طيبة وبعد. فنتخيل ان انت والشباب قررتوا في يوم من الايام تروحوا ديسكو، مكان في رقص وشرب، بس انت عارف ان العيال محترم. هو الديسكو يعني مكان مش محترم قوي، بس تجربة جديدة. المهم تروحوا وتفاجأ بان صاحبك حسن بيطلب بيرة سخنة. انت في هذه اللحظات مش عارف تعمل ايه. الولد كويس ويجي منه، بس في نفس الوقت مش عايز تبقى العيل الجادجمنتال اللي بيحكم على اصحابه ويتقال عليه بقى ان هو ضد الحريات وكلام الجيل ده. بس ما تقدرش تمسك نفسك وتبص له وتقول ايه اللي بتعمله ده يا حسن؟ مش البيرة حرام؟ يا عم عايز ايه؟ فكك مني بقى، مش انا مؤمن وخلاص. وانت قاعد يا عيني مزبهل في وسط ريحة البيرة الرخيصة وعرق الناس اللي بترقص. الدين من الحاجات المهمة في حياتك. وفقا لدراسة من جالب في 2015 حوالي 97% من المصريين بيشعروا انهم متدينين. مصر في المركز ال12 عالميا من ناحية الشعور بالتدين. بنحس كده اننا شعب متدين بطبعه. بس انا عندي سؤال ليك ايها المشاهد المحترم، هل انت مؤمن؟ بنخبط من اول الحلقه، ومش قصدي هنا مؤمن بمعنى انك تبع ديانه معينه فقط، بس انا فعلا بسال بصدق، هل انت مؤمن؟ هل تقدر تعتبر نفسك مؤمن وفقا للتعريف بتاع ديانتك؟ طيب خلونا ناخد مثال يوضح الكلام اللي انا عايز اقوله. فنتخيل ان انت اتولدت في ديانه غير الديانه اللي انت عليها حاليا، اهلك كانوا غير اهلك وديانتهم كانت غير ديانتك، وانت اتربيت بالديانه المختلفه دي. تفتكر انك كنت هتعرف تشق طريقك وتصل للديانه اللي انت عليها حاليا، ولا كنت هتمشي ورا اهلك وجدادك وغيرهم؟ انا مش عايز اعرف اجابتك، بس جايز اجابه السؤال ده ساعدتك انك تعرف قوه ايمانك. اسئلتي اللي انا بسالها دي محاوله مني اني اتقمص دور فيلسوف، والفلاسفه يعني ناس غريبه جدا مع كامل احترامي للمجال. الفلسفه بالتعريف الكلاسيكي هي استخدام المنطق في محاوله لفهم حقيقه الكون والوجود، فهم المعرفه وفهم قوانين الحكم الصحيح. بمعنى اصح الفلسفه دي بتحاول تخلينا نفكر في كل حاجه موجوده حوالينا، كل حاجه. الفيلسوف رينيه ديكارت مثلا قاعد يفكر في حقيقه حواسه، بس في نفس الوقت لقى ان حواسه ساعات بتوهمه بحاجات بتحصل حواليه وهي مش موجوده، وده خلاه يشك في الوجود من اساسه. الفيلسوف ديفيد هيوم كان مقتنع ان الطريق الوحيد للنجاح هو تفضيل العاطفه على المنطق. الفيلسوف كارل بوبر مثلا اللي اتكلمنا عليه قبل كده فكر في العلم وازاي نقدر نميز ما بين العلم الحقيقي واشباه العلوم زي الابراج. فالفلاسفه دول ناس يعني مقضيين حياتهم بيفكروا في اي حاجه وكل حاجه، ومن اهم الحاجات اللي بيفكروا فيها الدين. الديانات موجوده من قديم الزمان وبلا شك جزء اساسي من تاريخ البشريه. قدماء المصريين مثلا كانوا بيؤمنوا بآلهة بتتحكم في شؤونهم الدنيويه، وان الدنيا دي جزء بسيط جدا من رحله ابديه، وعشان ينجحوا في الرحله دي ويوصلوا للخلود كان لابد من فعل الخير. عشان كده فعلا فرعون كان بيعذب العبيد. بس تاني الديانات جزء اساسي من البشريه. فالفلاسفه على مدار القرون اكتشفوا ان عدم التفكير في الدين امر صعب جدا، زي ما بقيه الحاجات اللي بيفكروا فيها بتخضع للمنطق، فكان لابد على حسب كلامهم ان الدين برضه يخضع للمنطق. والحاجه اللي بتميز اهل الديانات عن غيرهم هي الايمان هو التصديق بكل ما يتطلبه الدين من الشخص المؤمن بالدين ده. انت مؤمن لانك بتصدق ان حاجات معينه الدين امرك بيها حقيقيه بلا شك. واساس الايمان في الديانات هو الايمان برب الديانات. وهنا الفلاسفه كان عندهم مشكله، ازاي تؤمن وانت ما عندكش دليل ملموس؟ ازمه بعض الفلاسفه مع الدين هي الايمان، فكره انك عندك استعداد تؤمن بلا دليل. بس الكلام ده مش معناه ان كل الفلاسفه كانوا ملحدين. مثلا كان في ناس كتير جدا في الفلسفه عندهم ايمان راسخ بوجود رب. فالفكره كانت ايه؟ كانت ازاي يطلعوا بدليل منطقي يقنع الناس التانية بوجود رب. واحد اهم الناس اللي هتسمعوا اسمهم يذكر في فلسفه الرب هو بلايز باسكال. زميلي الفيلسوف بلايز باسكال كان عايش في القرن 17، واحد اهم انجازاته هو ما يسمى بالباسكالز ويجر او رهان باسكال. باسكال قاعد مع نفسه كده في يوم وهو بيشرب شوربه، ولقى ان صعب جدا انه يقنع الناس بوجود ربنا. السؤال الاهم، شوربه نوعها ايه؟ ما كانش عنده ادله منطقيه كافيه انه يفتح صدره في الموضوع ده، لكنه ما ركزش في هل ربنا موجود او لا، بس ايه النفع العائد من الايمان. عشان اشرح نظريته خلوني ابدا بمثال. فلنتخيل ان انت النهارده هتراهن على سباق احصنه. في حصانه هنا اسمها عبله بتكسب سباق من كل سباقين بتكون فيهم، وفي حصان هنا تاني اسمه عنتر بيكسب سباق في كل 10 سباقات بيكون فيهم. لو انت محتاج تختار تراهن فلوسك على انهي حصان، هتختار مين؟ منطقيا هتختار عبله. عبله عندها احتماليه اكبر انها تكسب، وبالتالي النفع العائد من الرهان على عبله اضمن من انك تراهن على عنتر. معلش يا عنتر،
تنويه مهم، هذا البرنامج لا يشجع اطلاقا على الرهان ولا القمار ولا الحاجات دي، استغفر الله العظيم. الله عليك يا ايجيكولوجي يا فخر العرب. سقفه يا شباب، سقفه. باسكال بقى حب يطبق موضوع الاحتماليه ده على الايمان وطلع بالشكل اللي انتم شايفينه. باسكال قال لك ان هنا على الشمال عندك احتمالين، يا اما تؤمن يا اما ما تؤمنش، وفوق هنا في احتمالين، يا اما ربنا موجود فعلا يا اما ربنا مش موجود. تعالوا نبص على المربعات بقى اللي جوه. لو انت بتؤمن وربنا موجود فالنتيجه هتكون انك هتروح الجنه. لو انت بتؤمن وربنا مش موجود مفيش حاجة هتحصل لك. لو انت مش مؤمن وربنا موجود يبقى انت هتروح النار. بس لو انت مش بتؤمن وربنا مش موجود مش هيحصل لك حاجة. الفكرة بقى انه بص على المربع وقال لك الله، يعني انا لو امنت يا اما هخش الجنة يا اما مفيش حاجة هتحصل لي، بس لو ما امنتش يا اما هروح النار او مفيش حاجة هتحصل لي. فمن المنطق يعني اني استثمر حياتي في الايمان. الاحتماليات يعني افضل كتير من عدم الايمان. والمنطق اللطيف اللي انتوا سمعتوه ده اسمه رهان باسكال. بيقولك بالبلدي يا عم مؤمن، انت خسران حاجة؟ خليك في المضمون، خليك مؤمن وخلاص. الواد ابو علي بتاع البيره طلع دارس فلسفه ولا ايه؟ طيب احنا دلوقتي فهمنا الكلام اللي هو قاله، خلونا نوضح شويه حاجات. بالرغم من انك انت ممكن تكون دلوقتي مقتنع بكلام باسكال، الا اني محتاج انبهكم لبعض العيوب في نظريته. اولا باسكال مش مراعي اطلاقا الرب اللي الناس المفروض تؤمن بيه، بمعنى اصح مفيش رب معين باسكال بيقول عليه في كلامه. باسكال ممكن يكون بيتكلم على اله واحد احد او الهه قدماء المصريين، مشكله شويه مش كده؟ ثانيا باسكال بيتعامل مع الايمان على ان بمجرد ايمانك انت حصلت على الجنه، كأن الايمان بربنا عباره عن تذكره ذهبيه بتحجز لك مكانك في الجنه. فلو انت حرامي او مغتصب او قاتل مش فارق، انت مؤمن فانت هتدخل الجنه. وده طبعا بيناقض كلام الاديان، لان معظم الاديان بتحث على الصفات الحميده مع الايمان، حاجات زي الطيبه والصدق والجهد في الخير. بصراحه في اعتراضات اخرى على رهان باسكال بس انتم ممكن تقروها، لكن المهم اني اتكلم على الجزء الثاني من نظريته قبل نهايه الحلقه. باسكال كان مدرك تماما ان الايمان مش قرار، مش هتصحى من النوم النهارده تقول وسع كده انا بقيت مؤمن، هتستعبط. لكن باسكال كان بيحاول يحث الناس على الايمان، لانهم حتى لو مش مؤمنين بشكل كامل بمجرد وقوفهم على اول طريق الايمان بعد كده ايمانهم هيزيد. السؤال اللي سالته في اول الحلقه عن قوه ايمانك بالنسبه لباسكال مش مهم، المهم هو انك مؤمن، ايمانك بربك كافي انه يدفعك للحق. مهم برضو اقول ان دي مجرد نظريه مطروحه من انسان مات من اكتر من 350 سنه، مش دستور ومش قانون، مجرد فكره هو بداها وانت دلوقتي عرفتها. رهان باسكال مش بيثبت وجود ربنا للاسف، بس انت ممكن تكون مقتنع اقتناع تام دلوقتي ان ربنا والدين بره منطق البشر، وان المنطق مش كافي لفهم او ادراك حقيقه ربنا بشكل كامل. لكن قبل نهايه الحلقه دي احب اشارككم دراسه في علم النفس غريبه شويه. في دراسه اتنشرت في 2004 عالمه النفس ديبرا كالمن سالت اطفال عن حاجات كتير في الطبيعه، والغريبه ان الاطفال كان عندهم سبب لكل حاجه. الاطفال ما كانتش مقتنعه ان في حاجه عشوائيه. الدراسه دي وفقا للباحثين بتقول ان في ميول ولو بسيطه للايمان برب بمسبب للكون. الهدف من الحلقه دي هو عرض جزء مهم من الفلسفه بيتكلم على حاجه كبيره جدا في حياتكم، الدين. في حاجات انت اتولدت بيها ومش بيكون ليك حكم عليها زي الدين اللي انت اتولدت عليه، بس برضو من الحاجات اللي انت اتولدت بيها عقل يقدر يفكر ويحلل ويتأمل. الدين مش المفروض يكون بالوراثة، بس بالفكر والتأمل والاقتناع. انت مهما كانت ديانتك متوقع ان يكون عندك اقتناع بدينك. فكرة انك مؤمن وخلاص مش حجة ومش اعفاء نهائي عن التفكير في حاجة بلا شك جزء كبير جدا منك. لو انت مؤمن برب المفروض تكون عندك القدرة تجاوب على ربك لما يسألك على سبب اتباعك للديانة دي. مش جايز انت غلط؟ وهل وقتها هيشفع لك انك مشيت ورا بابا وماما؟ بالرغم من منطق باسكال اللي عرضناه في الحلقه دي، الا ان منطق باسكال مش مفيد اطلاقا في المنطقه دي، مش بيقنعك بدينك، لان انا اعتقد ان دي مسؤوليتك انت قبل ما تبقى مسؤوليه حد غيرك. ولو انت ما عندكش استعداد تبذل المجهود البسيط في انك تتاكد من اعتقاداتك، فاخطر حاجه هي انك تكون ماشي في الدنيا دي غافل وانت فاكر انك ماشي صح. وكالعاده لازم ننور الضوء. Peace out. God. I need a new back. I need a new back. مفيش أي غلطات اتعملت في الحلقة دي لأن إحنا عظماء. شكر خاص لمين عايزين نشكر مين في الحلقة دي؟ مصطفى أكيد مستني يسمع اسمه. This drink I like it. Another. سكان هذا الكوكب 8 مليار. السبسكرايبرز في وقت تصوير الحلقة دي حوالي 730,000. أين البقية؟ مناخيري بتقرر تفرشني في وسط الحلقة. تقولوا على نفسكم بتنوروا الضلمة. عيب. الهدف من الحلقة دي هو عرض جزء مهم من الفلسفة بيتكلم على حاجة كبيرة جدا في حياتكم، الدين. Look at me. No. Did it right first time. سبايدر مان لسه ما جاتليش لهذه اللحظة. يعني بصوا النهاردة كام اهو. شوفوا بقالنا قد ايه واخدين بالكم ولسه ما جاتليش لعبة. مفيش كلام. يلا
اقفل يا ابني الكاميرا دي.